رأيته وافدا بين أسراره أي ظلام في الكون، خلف ظلال العين الراعبة والوجه المشقق يملأ جزوع. تلك القامة الوافدة تخرج من الجدران ألحان حجرية تواكب خروجها من الأشياء إلى الأشياء. رأيته وافدا والطير تهرب من قرع خطواته. إنه حجر، ماذا سنفعل بوجوهنا المحفر على الحديد كالتناقرت أمام دفع المركبات؟ لكنه الصهيل الذي يجمد المرتفعات، تلولب الرمل عميق، لكنه يأتي مع العواصف الحجرية، هاجس في دوران الأرض، هاجس في حدود البحر، ساقط بين العناصر والنسيان، قامة تتسع للطيور والفضاء. من سيخفي أجنحته أمام نذير قدومه؟ من سيكسر الكؤوس حتى لا تبقى دمعة للذكرى؟ رأيته وافدا بين أسراره يتوق المدينة بذراعيه ويمحو بنظره طرقاتها وأحزانها. وقف بين المنعطفات بعدما فقد الدرب الواحدة. ماذا يعني أن تنتظر الشوط؟ حملق أمامه لكنه ارتد. ماذا يعني الانهيار؟ بسط كفيه ورفع عليه إلى الفضاء. هل يمكن أن تعلق عيناي هناك؟ ماذا يمكن أن ترسم خطاه بعدما أغلق على شفته بوابة الوهم؟ تقدم كي يحفر أكثر في الرمل ومن دون أصوات تمدد على خطاه. هنا الأرض بلا جماهير والرمل غزير، فلتعمق في الرمل. ماذا في يديك أيها الوقت بين المنعطفات، عاجزا في الوحدة وأمام العيون؟ كيف تلحزم خبايا الحدائق وأبعاد الأجنحة وتوحد أصوات غلغلت في القاع والأساس، مسبوقة تجري بلا أنفاس؟ هنا الأشجار للذكرى والوحات تعز بالرحيل، والطفل الذي يقطع من هضبة إلى حزن يحلم بالوقوف، لكن أرق اليقظة يخطف المسافة من دون انبهار. ماذا عن اشتعال الصبح والنساء والشري؟ سبقناك حتى انتقاد الرقصة الخطرة، سوف نلقاك تحت المطر السكون والحجرات الطويلة، تندس في صراخك نجمة كانت تتخذها طويلا على وجهك. كل هذه العصافير تتشقلب غاوية طيرانك وسعبك على مدى السنابل والجبال. هذه الطعنة في جريك، هذه الطعنة في جريك. ماذا لو تمددت على أطراف الحلم أو نبضت أرق اليقظات من عينيك بعدما تتهاوى على مدار أعمارك، أو قرع من الصبت في كفتيك أو أضغاط مسافات تبقع الفجر وتبدو المراسي. لو تعرف قبل أن تسقط، سبحان اليقظة المتهورة والمشاعر المجرعة، سبحان الخطوة التي استمدت عليها بعد الورود التي تملأ الصخرة والفزوع، تشك في مشراك النجمة الهاتفة بالقدر، وستنخطف أنت من بقع الرمل كي ترسم أشكالا للزمن والذاكرة. الموت لا يعرف المراسي، كان وتضيق الريات والشباه، وستحفر في تربتك كلمات لا تنتهي، وأنفاس تسحب من الموافد حتى تنتصب رادعا رأسك الجرس بين الرعود المنكسة، رادعا أطفالا يشقون من اليأس والقطعان تقصي ثلوجك، تفرط على المرتفعات أحصنة لا تعرف المسافة وطيور أكبر من الشموس. ولو هتفت انتهيت، انتهيت، تصبح واحدا بين البرايا حتى تتسمى الأشياء من جديد، نهبا للنار وسمو الأزمنة في لفتاتك أن تشرب ثقيلا بين الحرائق والينابيع. ذلك الجسد الفلتان عبر مجاريه ويقظاته حتى يتلامس النبض خفرا مع مسر الينابيع، اهتزاز ثمر الملآن. ما أعظم السقطة التي تنهض مع الأوراق، سمو في المنحدرات يا ساحب الذكرى، هي أعز الأموات. وأنا هتفت أن انتهيت.